بسم الله الرحمن الرحيم. وبداية المباراة المهمة الزمالك وأوتوهو، إن شاء الله نكسب ونصعد. واوعى يا زمالك تشمت فينا العدا، احنا من امبارح واحنا دايسين على وشهم وفرمينهم. إن شاء الله نكسب ونتكلم بعدين. بس والله الواحد ما ملاحق نتكلم في فيديوهات عن تحفيل على الاهلي، والله ان شاء الله فرحتنا بفوز الزمالك وتاهله، وان شاء الله ان شاء الله نبقى في احسن حال وعيد سعيد. والاهلاويه دلوقتي اخدوا مكاننا، احنا كنا في رمضان والعيد بنبقى زعلانين من الهزايم، هم دلوقتي اللي عمالين يتلسعوا في رمضان وفي العيد. وسبحان الله اخدوا لاعيبتنا واخدوا حظنا واخدوا تعاستنا في الاعياد والمناسبات. هو نادي الزمالك بيلعب بحذر وعارف ان كده كده لازم اوتوه يتقدم عشان خاطر لو النتيجه خلصت كده نصعد احنا. فنخلي بالك يا زمالك اوعى على الحركات السخيفه بتاعت ان احنا نفضل قاعدين للدقيقه 85 و0-0 وهم لاسعيننا جون. افتكر ماتش ستيلن بوش، لازم نركز في الحاجات دي والتفاصيل دي. انا اهم حاجه عندي ان شاء الله الشوط الاولاني يخلص 1-0 للزمالك، بعد كده يحلها الحلال بقى. يا عبد الله يا عبد الله انا فكرتها جون يا عبد الله، اظبط نفسك، بس هي ضربه ركنيه. يا لهوي صاروخ صاروخ يا عبد الله. يلا الركنيه دي بقى، ويلا يا حسام يا عبد المجيد. حسام عبد المجيد عيب عليكم، انا لسه بقول اي حد طويل حسام عبد المجيد يا جدعان. ان شاء الله ترند. امبارح قلت انا حاسس ان الواد المهاجم الطويل بتاع الترجي ده اللي ملوش لازمه بيحرجم على كوره وهينتشر الاهلي، وحصل. لسه هو الكورنر بقول ايه حسام عبد المجيد قام طالع حاططها. فبركاتك يا عم الشيخ، بركاتك يا عم الشيخ الاول. كده الحمد لله احنا مطمنين لاي خازوق ممكن يجي فينا، بس لازم نلعب على الهدف الثاني نامن نفسينا ونتعظ من اللي حصل للاهلي امبارح. كان كسبان 1-0 ونام عليه وشكرا، اما الزوق 3 فلازم ناخد بالنا. يعني الاهلاويه اللي انا مضايقهم اللي كل شويه يخشوا في التعليقات ويشتموني ويقولوا لي يا بواب يا زملكاوي يا مش عارف ايه. طيب انا عايز اقول لك على احصائيه كده بسيطه. كاس الرابطه خروج، كاس مصر خروج، دوري ابطال افريقيا خروج، الدوري ان شاء الله خروج. بمناسبه ان كل حاجه خروج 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 خروج، انا سميتها خرونج. اي اهلاوي يخش يعلق عندي ويقل ادبه هقول له بره يا خرونج. الاسم الرسمي دلوقتي لكل الاهلاويه اللي هيقلوا ادبهم او بيقل ادبهم، المحترمين على راسي. اي حد هيخش يقل ادبه هقول له يلا يا خرونج. انت كزملكاوي اي حد يقول لك يا بواب قول له يا خرونج. خرونج بتفكرهم بالخروج، خلصت. فاهم يا خرونج اللي هتخش تشتمني، لكن المحترمين والله على راسي. يعني في اهلاويه بيخشوا يقولوا لي يا عم احنا بنحبك انت دمك زي العسل، يا عم انت على راسي وعمري ما اقدر اغلط فيك، لكن اللي بيقل ادبه هديله على دماغه. يلا بالتايم، يلا جون عدي الدباغ. انا لسه بقول لك اهو من شويه الجول الثاني لعدي الدباغ. انا في الكورنر الاولاني قلت ايه؟ حسام عبد المجيد او عدي الدباغ. فهو بالصلاه على النبي بينفذوا كلامي بالحرف وامنياتي بالحرف. فان شاء الله ناخد البطوله ديت ونقعد لهم بقى ايه نقعد لهم ملط يا مولانا على الفيسبوك ونروق عليهم. الف مبروك للزملكاويه حتى الان، ولا تأمن مكر كرة القدم. يعني لعيبة الزمالك لازم تخلي بالها وتبقى مركزة. احنا رجالة ولازم نضغط ونجيب الثاني ونجيب الثالث ونجيب الرابع، ما نعملش زي ناس فاشلة وخرنجات. ما تيجي نحرق دم الاهلاوية بقى. خدتوا بالكم مين اللي عامل الاثنين اسيست؟ عبد الله السعيد عامل اسيست لحسام عبد المجيد بالجون الاولاني، والاسيست الثاني كان هو هيجيبها جون بس الجون صدها ردت لعدي الدباغ قام حاططها جون. لعيب اونطه عامل 2 اسيست في نص ساعة، هنعمل له ايه بقى؟ يلا كورنر، يلا كورنر، يلا يا عبد الله السعيد، يلا اسيست تالت بقى بالمره عشان تجيب لهم جلطه. ارتايج حرام عليك في العارضه وترد لمحمد اسماعيل برضه في العارضه وترد لحسام عبد المجيد يشوطها المدافع يطلعها. هنعمل ايه؟ هنقطع نفسينا؟ بنحاول نبقى كويسين. منتهى عدم التوفيق فعلا زي ما بيقولوا معلق. هنعمل ايه؟ هنقطع نفسينا بس ربنا يستر بس ما يجيش فينا جون. بصوا يا جدعان بالتايج، يا نهار ابيض، دانا يا ولا ده مين اللي شاطها ده تاني؟ ده هو محمد اسماعيل. بص الواد ده اللي لحقها. ده عدي اللي حطها في العرض تاني. طب يا عدي طالما حطها في العرض تاني يبقى لازم تجيب الجون التالت او عبد الله السعيد اللي يجيب الجون التالت. احنا مش هنسكت، احنا مش هنستناكم. بس هو في حاجه بس صغيره عايز اتكلم فيها. معلقين مصر الجمال بتوع اون تايم سبورت قاعدين يقولوا يوسف بالعمري احسن باك شمال في مصر. يوسف بالعمري هي القطعه المفقوده النادره اللي كانت ناقصه النادي الاهلي. ايه رايكم في بنتايج؟ انا نفسي افهم حاجه.
انتوا ما بتتكلموش على بنتاج ليه؟ بنتاج ده يفصل من بيل عمرو دوت 3. قولي ليه؟ ده راجل جه من الدار للنار، لعب مع نادي الزمالك، يكفي ان اول ماتش ليه كان السوبر الافريقي، وكان يعتبر هو رجل المباراه. للاسف هو والبالونه ساعتها، اللي ما كانش بالونه كان لعيب جامد، بس هو معلش بقى نعمل ايه؟ اول ما قلع تيشيرت الرجوله بتاع نادي الزمالك اتلخبط بقى مع التيشيرت الحريمي الاحمر، وخلاص اهو اديكوا شايفينه سوسن جوه الملعب. هنعمل له ايه؟ ربنا يشفيه يا رب، ربنا يشفيه ويخرج بره بقى، وربنا يكتب له حياه سعيده مع فريق تاني. لكن معاكم ادخل منه والقبر. الكره اللي فاتت دي الراجل بيرقص 4-5 ويعدي جوه منطقه الجزاء، دي ناقوس خطر. معرفش يعني ايه ناقوس خطر، بس انا بشوف المذيعين بيقولوها في الماتش لما يكون حاجه زي كده، فهو في ناقوس خطر. انا مش فاهم يعني ايه الجمله، بس لما بيكون في حاجه خطره زي كده يقوموا قايلينها. ففي ناقوس خطر، فلازم نخلي بالنا من ناقوس الخطر ده اسمه ناقوس خطر.